Salam alaikum les stagiaires de techniciens spécialisés en gestion des entreprises. مرحبا بكم في أول فيديو عندي معكم. غادي نطرقوا فيه على لي موديول اللي تحتاجوهم في هاد 2 ans ديال الفورماسيون البروميير اني وفي الدوزيام اني. من بعد في لي فيديو الاخرين ان شاء الله غادي يكونوا فيهم دي زيكزارسيس بلا ريبونس ديالهم لي بارتي براتيك et لي بارتي تيوريك. و في لا فان ديال لاني ان شاء الله غادي يكونوا دي زيكزامان بلا ريبونس ديالهم. إذن نبداو على بركة الله. لي موديول اللي غادي تحتاجوهم في هاد 2 ans مهم بالنسبه للبروميير اني عندكم اول موديول غيكون هو الميتي اي فورماسيون. ميتي فورماسيون هو واحد الموديول بسيط غيكون فيه غادي تطرقوا فيه على شنو هما لي سافوار اللي خاصهم يكونوا عندكم باش تكونوا في عالم الشغل. المهم غادي نشوفوا هاد الماده من بعد. عندنا موديول دو بيروتيك الوورد الاكسل باوربوينت اكسيتيرا. عندنا aussi عندنا l'environnement de l'entreprise ولا كاين اللي كيقول ليه l'approche globale تيهضر على tout ce qui concerne l'environnement de l'entreprise soit externe soit interne. statistique marketing بالنسبه للبروميير اني عندنا ماركتين اوبيراسيونيل. الدوزيام اني عندنا ماركتين استراتيجي وغادي نشوفوا الفرق بيناتهم ان شاء الله في الفيديو الماجي. لا كونطابيليتي جينيرال. الوغ هنا في لا كونطابيليتي جينيرال مقسم على جوج. كاين واحد الموديول سميتو كونسيبت دو باز وموديول سميتو لي زوبيراسيون كورونت. هادو بجوج داخلين في لا كونطابيليتي جينيرال تيكونوا في البروميير اني. بالنسبه للكونسيبت دو باز هو واحد الموديول مهم جدا. تنصحكم انكم ديروا فيه دي زيكزارسيس بزاف حيت الا ما كانش الكونسيبت دو باز ما يكونش لي زوبيراسيون كورونت ما يكونوش دوطرو موديول لي تابعين لا كونطابيليتي. اذا الا بغيتو تشدوا لا باز لا كونطابيليتي خدموا في هذا الموديول. عندنا تريتمون دو سالير. هاد الموديول غيكون فيه كيفاش غادي نحسبوا لو سالير de l'employeur ou bien le salarié. Tout ce qui concerne le salaire brut, salaire net, فيه partie pratique و فيه partie théorique. ضروري منهم يكون فيهم partie pratique و partie théorique وهادشي غنشوفوه علاش. الموديول الاخر les écritures d'inventaire فيه شويه ديال الحساب ولكن الموديول خاصو التركيز وخاصو التمارين بزاف. les écritures d'inventaire. عندنا الموديول الاخر اللي هو الفيسكاليتي دو لونتربريز. هاد 2 ans دابا باش داروه في الدوزيام اني فيه التيفيا l'impôt sur la société l'impôt sur le revenu l'IS و l'IR. اللوجيسيال اللي هو مازال في البروميير اني حيتاش حولوا هذا بروميير اني وهذا رجعوا للدوزيام اني. اللوجيسيال عندنا جيستيون كوميرسيال عندنا كونطابيليتي وعندنا اللوجيسيال دو بي 3. المات فينانس ولا الماتيماتيك فينانسي الاغلبيه خادي لي واحد الفكره انه بحال لي ماتيماتيك اللي كنا كنقراو في الثانويه. يعني بالنسبه للناس اللي جايين من الثانويه ديريكت او في بي تي النصيحه اللي نعطيهم هاد المات مختلف على المات اللي كنتو كتقراو من قبل. يعني هذا مات اخر وحساب جديد غادي تشوفوه ان شاء الله. بزاف اللي ما كيحملش المات تنصحو هنايا انه يشوف المات فينونسي اللي هو مختلف ماشي بحال المات اللي كنا كنقراو. يعني كاع ما يتخوفوش منه. الموديول الاخر الدياغنوستيك فينونسي تاهو في الدوزيام اني هو المات فينونس gestion de production ou bien l'approvisionnement, tout ce qui concerne les entreprises داكشي اللي كيحتاجوهم les entreprises de production سواء الحساب ولا سواء الحفاظه غادي تشوفوهم في هذا الموديول. contrôle de gestion هو في الدوزيام اني. و اخر موديول هو gestion de ressources humaines في الموارد البشريه وهذا فيه بارتي تيوريك بزاف يعني حفاظه. وواحد الموديول اخر
راه نسيت ما كتبتوش، اللي هو الكرياسيون دو لونتربريز. حتى هذا فيه الحفاظه، كامل الحفاظه وشويه ديال الحساب، غادي تشوفوا داكشي من بعد. واخر حاجه اللي هو ستاج دو فان فورماسيون، حتى هو تيتحسب كوم اون موديول، كوم اون نوت دو فان موديول، حتى هو كيتحسب بحال موديول النقطه ديالو. وصافي. وعندنا لي موديول الاخرين بحال الفرنسي والانجلي والعربيه. المهم هادو كيكونوا ساعات قلال، ولكن الفرنسي اكثر، وحتى هما كيكونوا في ليكزامان في الدوزيام اني وعليهم 20%. اذا نخليكم ان شاء الله في الفيديو الماجي، و اعناكم الله.